السلام عليكم متابعينا الكرام، تحياتي لكم أينما كنتم وارتحلتم داخل الوطن أو خارجه. موعد مباراة والقنوات الناقلة للمباراة المنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب الأرجنتيني في نهائي كأس العالم للشباب تحت 20 سنة. إذا متابعينا الكرام، مليار ألف مبروك للمنتخب الوطني المغربي بفوزه على المنتخب الفرنسي بضربة ترجيح والتأهل التاريخي إلى نهائي كأس العالم. إذا متابعينا الكرام، قبل ما نمشيو لموعد المباراة نخليكم مع بعض الفيديوهات من فرحة اللاعبين داخل الملعب وفي غرفة تبديل الملابس، ونتلاقاو مورا الفيديو باش نعطيكم موعد المباراة والقنوات الناقلة. انا راه بان لي بحال باقي تنحلم الكماله ديال الحلمة ديال 2022. المنتخب المغربي في نهائي كاس العالم ديال اقل من 20 عام، ومبروك علينا وفيقنا من الحلمة، وراه وصلنا للنهاية ديال كاس العالم. راه شي حاجة اللي ما وب10 اللعابه في المنتخب كلهم خارجين من l'académie محمد السادس. وراه شي حاجة اللي ما تدخلش للدماغ الخوت. ومبروك علينا، هانئا لنا. وبقى فينا بعدا غير داك الزبيري مسكين، هذا البيت الثالث دابا ما كيتماركو، ما كيتحسبش له، ما يهمش، واخا ما تيتحسبش له البيت ما يهمش، راك في نهائي كاس العالم. واللي قال شي حاجة يجي يدير دابا احسن منا. المنتخب المغربي في نهائي كاس العالم. انا بان لي واحد الحاجة بعدا déjà ما فهمتش المغرب في كاع les compétitions، في كاع كؤوس العالم، واش ما كناش كنشاركوا شحال هادي، ولا حنا تمجهدنا، ولا ما فهمتش. هادو خسروا finale ديال كاس افريقيا، ها هما دابا في finale ديال كاس العالم. هذا هو اللي زوين، l'entraîneur ما حيدوش. بعدا المناسبة خويا وهوي، خاي وهبي، انت عطي الخطة للوليد الركراكي، لان خويا تبارك الله ما شاء الله هذا المنتخب باذن الله غيدي لينا كاس العالم، وباذن الله finale ديال les Jeux Olympiques ديال 2028. وبهذا الشباب ان شاء الله اللي كنقول لهم الف مبروك كاس العالم 2030. برافو علينا، منتخب واعر. ما عرفتش واش نتوما بحالي باقيين كتحلموا بحال انا. رجل الله بحال الحلمة ديال 2022 باقي تنكمل فيها. كاس العالم اصاحبي راه ماشي، راه بحالك دابا وليتي بحالك بحال اسبانيا والبرازيل والمانيا، كنا كنتفرجوا فيهم finale، كنا كنلعبوها غير في البلاي ستيشن، ولينا كنلعبوها بصح نيت دابا وكنتفرجوا فيها. ومبروك علينا الخوت، مبروك علينا منتخب تبارك الله واعر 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 واعر. وهذه هي الخدمة النقية، الكولاسه والجوساسه اللي بغيتي. المهم في نهائي كاس العالم، هنيئا لنا وبرافو علينا، وديما مغرب من الشمال للجنوب. برافو الشباب، برافو عليكم، تبارك الله عليكم. اذا متابعينا الكرام، كيف ما شاهدتوا الفرحة نتاع اللاعبين، وان شاء الله يوم الاحد بالليل تكمل الفرحة بتتويج المنتخب الوطني المغربي بكأس العالم لأول مرة في التاريخ. موعد المباراة. إن شاء الله يوم الأحد على الساعة 11 ليلا و59 بتوقيت المغرب والجزائر وتونس، وعلى الساعة 2 ليلا بتوقيت مصر والسعودية. والقنوات الناقلة دائما beIN Sports المفتوحة والرياضية TNT المغربية. إذا متابعينا الكرام، نتمنى حظ موفق للمنتخب الوطني المغربي والتتويج بهذا اللقب الغالي. إذا متابعينا الكرام، نضرب لكم موعد إن شاء الله فيديو آخر إن شاء الله. واللي ما abonné ش معنا في القناة ما ينساش ت abonna، ولا عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زر الإعجاب دعما لنا لنستمر في المزيد.